بعض أصحاب المعاصي، سؤال ثاني، بعض أصحاب المعاصي يتذرعون بترك الصلاة أن الصلاة ما تجتمع مع المعصية. هذه من أكبر المفاهيم المغلوطة التي يجب مطاردتها. بالعكس، هو المعاصي مفروض أن تحفزنا إلى مزيد من الأعمال الصالحة. إذا كان الله سبحانه وتعالى يقول الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، هذا ليس معناه أن الذي يقع في بعض الفحشاء أو بعض المنكر يترك الصلاة لئلا يكون منافقا كما يقول البعض. لا، هو أن يزيد من الصلاة وأن يتنفل، لأن الصلاة هنا ترجح الكفة في بعض الذنوب والمعاصي. في الصلاة كفارة، والصوم كفارة، والعمل الصالح. ويا ريت أن الإنسان حينما يزل أو يخطي يستحضر أنه ربما يمسح رأس اليتيم، أو يتصدق على فقير، أو يحسن إلى جاره، أو يراعي قضية الانضباط في النظام والعمل والدوام والحضور والغياب، أو في قيادة السيارة، أو في الإحسان إلى الجيران، أو في بر الوالدين، أو صلة الرحم، أو ما أشبه ذلك من المعاني الإيجابية الدينية والدنيوية التي من شأنها أن تخفف من ألم المعصية. يعني في حديث عند الترمذي يقول: من شرب الخمر، في آخر الحديث قال: لم تقبل له صلاة 40 يوما. هذا الحديث يعني في نظري أن في سنده ومتنه مقالا، وأن هذا الحديث لا يصح. ووجدت أن تضعيف هذا الحديث يريحنا من أن الكثيرين ممن يقع منهم هذا الذنب فقد يتركون الصلاة اعتمادا منهم على أن قضية لا تقبل له صلاة، مع أنه لماذا أصلي إذا كانت لم تقبل مني؟ مع أن العلماء قد يفرقون بين عدم قبولها وبين عدم أدائها. ولكنني أقول إن الله سبحانه وتعالى قال: لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. فهذه الآية الكريمة واضحة في النهي عن الصلاة أثناء ما يكون الإنسان ثملا لا يدري ما يقول. أما إذا صح فإنه يجب عليه مثل غيره أن يصلي، والحسنات يذهبن السيئات، وقد يكفر الله تعالى بهذه الصلاة إذا صدق وبر وخشع وندم بعض ما سلف من ذنبه وخطأه.